السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة ومدونة عالم الكمبيوتر على اليوتيوب. النهاردة بإذن الله هنشرح شرح جديد لبرنامج أوداستي. الشرح هيكون عبارة عن مقطعين، هو إزاي إضافة مؤثرات صوتية على صوتك بواسطة البرنامج. والنهاردة هنشرح هيكون الشرح عبارة عن جزئين. الجزء الأول بإذن الله هيكون عبارة عن إضافة باك جراوند لصوتك، يعني زي مؤثر، هو عبارة عن مؤثر صوتي اللي هو خلفية صوتية، وهو يعني رائع، يعني بيضيف خلفية. ممكن نشوف أكتر. احنا هنا أنا مسجل مقطع صوتي، نسمعه الأول. مرحبا بكم في قناة. مقطع عادي جدا. بنبدأ نحدده زي ما شفنا في الفيديوهات اللي فاتت. بندوس على Effect، بنختار هنا Echo. بنبدأ نختار اللي هو 0 على نقطة واتنين، وهنا برضو 0 نقطة واتنين. وممكن نعدل فيها زي ما احنا عايزين. نبدأ نعمل بريفيو هنا اهو. مرحبا بكم في قناة عالم. بنلاحظ ان في ايه، خلفية صوتية زي صدى الصوت، بس اعتقد انها مش صدى صوت يعني. ممكن نعدل، نضيف 3 زي ما نحب ونجرب يعني. خامات الصوت مرحبا بكم في قناة عالم. كده أصبح صدى الصوت باين، بس هو مش صدى الصوت بالمعنى الأصح يعني. ولو عجبنا بنضيف أوكي. بيبدأ يتطبق. مرحبا بكم في قناة عالم. وزي ما شفنا بندوس على فايل اكسبورت، وبعد كده نختار MP3 عشان نحفظه، وبعد كده نكتب اسم الملف، وبعد كده ندوس الفكرة التانية طبعا عشان نرجع لو ما عجبناش وعايزين نرجع للتسجيل الأصلي، بندوس على edit، وبعد كده بندوس اللي هو الاسترجاع unshort. فهنا بنسترجع لحد وصلنا ان هو الريكورد ده الأصل. مرحبا بكم. الجزء التاني من الشرح هيكون عبارة عن تعديل الإيكولايزرات بتاعة المقطع الصوتي اللي احنا مسجلينه. هندوس برضو على افكت بعد ما نحدد طبعا. هندوس على افكت وندوس على ايكولايزر، تمام. وبعد كده ندوس بعد كده بنبدأ نعدل فيه. لو احنا حابين بنبدأ نطلع ننزل زي ما احنا عايزين. هنا دي الايكولايزرات بتاعتنا. طبعا انا مش خبير فيها قوي يعني، بس ممكن اي حد لو خبير هيقدر يعملها. لو مش خبير بتدوس ان هو تختار هنا في كذا مؤثر، مثلا مؤثر التليفون، مؤثر الراديو. ده عبارة عن تعديل الايكولايزرات زي تعديل الراديو وتعديل التليفون. يعني مثلا نجرب ده تليفون، نعمل ريفيو برضه. مرحبا بكم في قناة عالم الكمبيوتر. طبعا لو غيرنا ودوسنا راديو، مرحبا بكم في قناة عالم الكمبيوتر، بتبدأ تختلف. مثلا ده مرحبا بكم في قناة عالم. بتبدأ خامة الصوت اللي هي الايكولايزرات بتاعتها بتبدأ تختلف. مرحبا بكم في قناة عالم. وممكن ان احنا نغير فيها زي ما احنا عايزين. لو عجبك بعد ما تعمل ريفيو دوس اوكي عشان تطبقه، وتبدأ برضه تحفظ الملف بنفس الطريقة. أتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم، وانتظروا شروحات قادمة للبرنامج بإذن الله، وشروحات أخرى تابعونا بإذن الله. شكرا لكم.